بسم الله. السلام عليكم متتبعي قناة زيانية، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا غادا نشارك معكم شامبوان للشعر اللي كيكون فيه الكيراتين والبروتين. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا كاينين انواع واشكال لجميع انواع الشعر. هذا البنات من باليا DM من المانيا، كناخذوا غزال بزاف. فيه الشامبوان كيف ما كتشوفوا وفيه البلسم ديالو. كل شامبوان عنده البلسم ديالو. هذا تا هو راه عنده البلسم، هذا تا هو راه عنده البلسم ديالو، وهذا النوع حتى هو ها هو البلسم ديالو. انا ما متوفرش عندي البلسم ديال هذا وهذا، المهم راه كلهم بالبلسم ديالهم. غادا نقول لكم الاثمنه وغادا نقول لكم لاش كيصلاحوا. هذا شامبوان البنات من باليه كيف ما قلنا للشعر اللي فيه الكيراتين وفيه البروتين، بدون sulfate، بدون سيليكون، طبيعي برائحه رائعه. عنده حتى البلسم ديالو. الثمن ديال الشامبوان هو اورو و45. الكمية اللي فيه 400 مليلتر بالنسبة للشامبوان، اما البلسم فكتكون فيه 350 مليلتر. كيعطي لمعان للشعر وانسيابيه، خفيف على الشعر. الازرق البنات بزيت الكوكو للشعر المقصف والجاف. الوردي بال vanille والكاكاو، هذا للشعر المتضرر والجاف. الاصفر البنات بزيت الافوكا وزبده المونغ، وهذا للشعر التالف والمتضرر. كنصحكم البنات تستعملوا هذا الشامبوان والبلسم ديالو معا، كيعطيو نتيجة رائعة للشعر وزوينين. كيف ما سبق ليا وقلت لكم، الناس اللي دايرين البروتين او الكيراتين لشعرهم غادي يشكروني بزاف على هاد النصيحه. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا في les commentaires. كنتمنى ان شاء الله تجربوه ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.